shouldn't have left you without a dope beat. Step two, step two, step two, step two, step Think it. It's been a long time. We shouldn't have left you without a dope beat. Step two, step two, step two, step two. Think it, baby girl. What would you do to get to me? What would you say to have your way? Would you give up or try again? If I hesitate to let you in, now would you be yourself or play a role? Tell all the boys or keep it low. If I say no, would you turn away or play me off? Or would you stay? Oh, first you don't succeed. Dust yourself off and try again. You can dust it off and try again. Cause if at first you don't succeed, you can dust it off and try again. Dust yourself off and try again. To you into me, but I can't let it go so easily. Not till I see what this could be eternity or just a week. We know our chemistry is off the chain. It's perfect now, but will it change? This ain't a yes, this ain't a no. Just do your thing, we'll see how it goes. First you don't succeed. Dust yourself off and try again. You can dust it off and try again. First you don't succeed. You can dust it off and try again. Dust yourself off and try again. You don't wanna throw it all away. I might be shy on the first day. What about the next day? Say you don't wanna throw it all away. Bugging on the first day. What about the next day? And if at first you don't succeed, dust yourself off and try again. You can dust it off and try again. Cause if at first you don't succeed, you can dust it off and try again. Dust yourself off and try again. العفيف احكي لنا خويا كيفاش يبداو الجماعه؟ ان شاء الله 10 دقائق. راك زاهي اليوم؟ هاني معايا صاحبي ومش جاي. شنو تحب؟ كيفاش باش يعملوا دو مونش؟ اون برانسيب دو مونش دو 15 مينوت بليس دو تور. يعني مونش الاولى 15 مينوت بليس دو تور يرتاحوا نص ساعه هكا وبعد كالعاده. ان شاء الله. هذه مونش الثانيه نتاع الجامعه شامبيونات تونسي موت كروس اللي تنظمها الجامعه التونسيه بالتنسيق مع نادي سكره. ايش تحب يا اخي؟ نحبك ديما تضحك يا خويا. هاي ربي معك. عايشك. دالي على سلامتك يا خويا. عايشك. هاي الحمد لله عليك، عاودنا ريناك في الكورس مره اخرى. عايشك يا كرت، عايشك. انا رجعنا للكورس وما نجموش نسلم. لاباس كتفك؟ صباح الحمد لله. انت ابارامون ما خليتش خوك سليم يجري وحده، هذاك اللي غايضتك. اي ما نخليوش، لازم زوز خويا يجروا مع بعضهم. او سافا رجعنا والحمد لله. كتفي قلق فيا شويه مي سافا. ان شاء الله لاباس. عملتوا تور دو ريكونيسونس قبيله، شنو رايك في السيركوي؟ انا عجبني على الاخر برجوليه. فما تنقص كيما تحب، فما لي فيراج، فما كل شيء. تنجم تشيخ في السيركوي هذا. اي مالا تنقبلوا بعد المونش الاولى اخويا، ربي معك. ان شاء الله كرد عايش. سفيان بن جبال. اهلا بسي كاروتا، شنو اخويا؟ صباح خويا، يعطيكم الصحه على الاورغانيزاسيون. سيركوي فتق.
لويس كي تراسيناه ما كناش نتصوروا هكا باش يعطي. انا ريت تصور على الفيسبوك انتم تحضروا عرفت باش تخدموا حاجه طياره. تراساج قلنا باش نعملوا بلوز او موان فاسيل شويه بعد لو فيك في بلوزيور اس دونك سي تري تكنيك تري فيزيك معناها فريمون ساعات ما تلقاش لي زابوي في الفيراج دونك سي تري ديفيسيل باش تسكر لي كورب تاع الفيراج معناها كوم يفو دونك يا دي سورتي دو فيراج اللي تعبوا برشا اللي بويز لي بيلوت معناها الاوبجيكتيف باش يخدموهم معناها باش نخدموا احنا ما عطيناش نجريو النيفو يتحسن هكا ولا فما لي سو فما سي سبيكتاكولير زاد وفما كيلك ماهوش سي با تري رولون ما فماش جري سي بلوتو تكنيك معناها كلها فيتاس صغيره ما فماش فيتاس كبيره مي بار كونتر اي بيلوت نتصوروا شيخ برشا لهنا قلت ربي فماش اكسيدونيت انا جو سوي سيغتان ما فماش برشا غاز دونك فماش اكسيدونيت احنا هذاك علاش لوبجيكتيف دو فير بلوزيور سي دو ريدوير لي فيتاس دو بوينت الفيتاس دو بوينت ما تلزمش تطلع ياسر ودولا دو 80 تولي برشا خطر خاطر كوميم ديزاكسيلاسيون بروسك كبار برشا وتولي فيتاس كبيره دونك تخوف ما اون فو با بروندر دو تيل ريسك مي لاتو الكبير اللي نلعبوه سي لا تكنيسيتي في السوقان وفيزيك فو اسيوري فيزيكمون اي تكنيكمون تو سامبلومون باش تربح ان شاء الله ربي معك. هيا نتقابلوا بعد في الماتش في الفوز اتوت. The plan to take command of the whole family, though underhanded to band, it was planned on my road dogs. Official mob niggas love to act up. The first to palm when we rob niggas, I could be lost in my own mind. To be the boss, only thoughts gripping chrome knives. Niggas get tossed up, war scars, battlefield memories. Swore I saw the devil in my empty glass of Hennessy. Talking to a nigga on the tight links, screaming fuck the police as I ride through the night streets. Little child running wild, towards danger. What's the cause? Don't be alarmed after all strangers. Maybe I'm a madman, a pistol grabbing nigga, unleash the Sandman. Promise a merciless retaliation. Nothing is colder. Close your eyes, hear the ballad of a dead soldier. We don't rap, we rap to make money. We do business. This is the ballad of a dead soldier. Close your eyes, hear the ballad of a dead soldier. Play the game you play to win. This is the ballad of a dead soldier. And I'm a convict, and my homeboy just got off a murder case. But I tell you that it's pure talent. Completely lost, revenge at all costs. Payback's a bitch, switch now the tricks cross. Tossed up and never to be heard of. A single witness screaming bloody murder, murder. Man, tell me homie what you see now. A blind man in a dead body. I'm ready to leave town and get my cash though. Hook up with Castro, homie had the blast from the task force. Stupid coppers tried to play us out, never that, they took me back. I put my secret arrival, 2 block 4-5, time for survival. Left to my rivals, tell me what you want, Lord. Nobody left after the death of a drug lord. The situation's critical, nothing is colder than hear the ballad of a dead soldier. Of what we did on the west side, we're gonna do it to the east side. This is the ballad of a dead soldier. Close your eyes and hear the ballad of a dead soldier. There is no problem, there ain't nothing but opportunity. Overthrow the government y'all got right now with the bad boy and Nas and all that bullshit. We will bring a new government here that will keep every person in New York. Be a coward, put your hands to the moon when my guns rang out. The niggas came out, boom. Who wanna see me in the challenge? Some merciless, some terrifying niggas in my ballads. Do you feel me? On panne. يا فهد قديش بيك؟ ما بلدك شنو هي هنا موتورك خويا شنو هي حكايتك؟ انا خويا كورس هذه اون بان علق لي دراب واصفر هكا باش تفهم راني اون بان الكورس هذه مانيش باش نجري بالحق علاش؟ بيال او بيستون نزلت عليها برشا في لي زيسي j'ai cassé la bielle donc de préférence on arrête pour justement ne pas casser le cylindre la culasse ou tout le tralala donc toujours des précautions et on a des idées donc ça vient عاقبك حتى كضربوا exactement il faut toujours faire quelque chose اذا ما نجريوش on est des commissaires. Voilà. Et ma bien commissaire زين. Tu fais toujours partie du sport معناها. تشيخ باتحاد وتشيخ برشا حاجات وتركشك ساعات وحدك هكا ساعات مع الكورس ما فماش برشا اتحاد فماش دي اكسيدون فماش السيركوي هو بطبيعته مش تاع جري. Circuit Mouchtajari, c'est un circuit très technique, il y a beaucoup de virages, il y a beaucoup de sauts, c'est un circuit sablonneux où حتى même الاتحاد معناها ماهمش اتحاد خطار برشا. سي حاجات خفيفه هكا سي تو سي بيان باليزي حاجه باهيه عملناها المره هذه اوني بيان ديما حاجه باهيه ديما ماشي وكل مره خير. انا تبعت ديرنييرمون لي زيفينمون لي جورني بلوتو اللي صاروا كل الاخرانيين فريمون طياره على الاخر. اون ساميليور كاروتا مادامك انت معنا
و دوز ادرينالين معانا. برا شد بلاستيك، برا شد باياسك. يا خويا شوف بعدين تنطل عليك. اهلا بيك. هلا بابا. ايش بيك مديخين الكل؟ ماهيش سخونه الدنيا راهو. لا يا اخي انت تجري وما يتعب ولا شنو؟ شويه مع بعضنا نتعب احنا. الموشلوله كيفاش كانت؟ لا سافا الحمد لله. انا تعب شويه مي سافا يعني سيركوي طياره. اول مره تعمل موتوكروس؟ لا موتوكروس اول جورني معناها في الشامبيونا هذه. اول جورني. خاطر ما ريتكش قبل في الموتوكروس. اول جورني. كيفاش حسيت هكا سيركوي؟ اش بيك دايخ؟ ما يسالش عارف مازالك دوزيام مونش، راهو مازالك دوزيام مونش. اي ربي يستر ان شاء الله. جريت اونديرو قبل اما كروس اول مره. كروس اليوم الكروس اليوم اول مره ديجا نجري. في بالي كلوب صفاقس اول مره معناها يشارك. نجري من قبل ما سنه اول مره نجري في الكروس. خذيت موتور ما زلت كي خذيت يعني موتور. ان شاء الله مبروك. عايشك. خليك كونسونتري تمشي تعمل دوزيام مونش. اي ربي معك. اوكي عايشك ميرسي. كيفاش توا العفيف الرافيهم فما دي موتار قاعدين يوخروا التالي. في الريغلمون يقول كي عندنا دو مونش دوزيام مونش تمشي بالكلاسمون، الكلاسمون نمشيو على برومي مونش. دونك شعنا الكلاسمون تاع برومي مونش نعيطوا للبيلوت وهو يشوازي البلاسمون اللي يمشي يقعد فيه، خاطر على الكري دي بار ثما دي بلايص باهيين خير من بلايص. تفهمنا عارفين؟ تفهمنا عارف ربي يعين. Dans 5 secondes, باش تبدا الدوزيام مونش نمشيو نطبقوا على الموتور. يسري. اهلا تضحك صح الحجام صح. سيريو ظهر لي دومونش عالميين. اليوم موتوكروس عندي قديم ما تفرجش موتوكروس هكا. حتى انا عندي برشا. طيارة على الاخر سيركوي ياسر طيارة في تكنيك في شوية فيتيس في كل شيء. طيارة على الاخر. تشيتشت خلفي حفظت علي داير مصورة بالمصورة بتاعك انت. حطها بربي باش من بعد يقولش ليه. لا ما نقصوش احنا نحطه. اي لاباس. لا لاباس لاباس. عفت فوقك شوية وكاو معناها. كاو سينو تعب شوية ديزيمونش. اي خويا يخدموا شوية يخدموا شوية. الأولى تعدي تسرح لو ما خاطر تور دو ريكونيسونس عملنا برشا.
قعدنا بريسك 20 مينوت معناها نعملوا فيها. يتعبوكم تور دو ريكونيسونس. اي سي نورمال دونك كاينه تروزيام مانش معناتها. كان ما عملكمش هكاك راكم في الدوزيام مانش فتقتوا بعضكم. اي العفيف ظهر لي يعرفش يعمل. لا عنده الحق خاطر ثم عباد ما يعرفوش السيركوي. اون بليس الكروس ديما صعيب مش كيما لونديرو معناها. الكروس فيه ياسر معناها فيه لي اوبس فيه التنقيز فيه الفيراجات معناها ياسر تكنيك. دوكا ويلزم واحد معناها عباره يعمل دوره معناها عباره باش يعرفوا سيركوي اوكا. ميرسي. يعطيك الصحة خدمت لي كاميرا مان. ميرسي بوكو. عايشك Paul. Bon rafraîchissement. Ah, ça c'est sûr. En fait, Paul, c'est le frère de Vincent. C'est le frère de Vincent motocross. Les deux frères tueurs motocross. Alors, c'était comment aujourd'hui la journée, les deux manches? Ouais, ça va, mais dommage, j'arrivais troisième à la deuxième manche, premier à la première manche. Hein. Voilà, aussi, c'est très bien, passé. C'était une super ambiance, tout le monde s'est amusé à fond, une très belle journée, un circuit vraiment très technique. Ouais, c'était super, surtout très glissant le circuit. C'est dommage, parce que vraiment, c'était très dur pour les virages, tout. Un peu de boue, mais sinon c'était super. Et sinon, t'as quel âge? Parce que le spectateur là, il se pose la question. J'ai 13 ans et demi. 13 ans et demi les gars. 13 سنة يا معلم. تبارك الله عليه. Bientôt 14 quoi. Et ça fait combien de temps que tu fais de la moto? Bah, j'ai commencé à l'âge de 2 ans. Donc ça va bientôt faire 10 ans. Que Ça explique tout alors. 11 ans quoi, moto. Et bonne continuation alors. Merci. On se voit sur le podium. Ok, merci. À toutes. À toutes. تفسر لنا البوديوم كيفاش خاطر برشا عباد ما يفهموش معناها يشوفوا دو بوديوم. دو كاتيجوري سولون لا بويسونس موتور. بويسونس موتور عندنا لا كاتيجوري لايت الصغيره اللي هي 250 4 طون و 125 2 طون. الكاتيجوري جرو بران نسميوها الكبيره اللي هي 450 4 طون والا 250 2 طون. هذوما اللي يتسموا ام اكس 1. بالنسبه لللايت تسميو ام اكس 2 موتوكروس 2 فوالا دونك سي لا دوزيام كاتيجوري دونك تاو فما ان بوديوم بور لي ام اكس 1 ان بوديوم بور لي ام اكس 2 بروميي دوزيام تروازيام في الكاتيجوري الكبيره من بعد بروميي دوزيام تروازيام في الكاتيجوري الصغيره فوالا كيك تبدا ليغال جوستيس Justice خاطر واحد عنده بلوس دو بويسونس مالغري التيران هذايا البويسونس ني با ne donne pas avantage على خاطر lorsque c'est la moto elle est trop puissante elle tire trop sur les bras وما فماش بلايص où on exploite la puissance donc vaut mieux l'avantage je pense pour les petites motos aujourd'hui pour les petits moteurs parce que la puissance ضعيفه elle tire pas trop le couple il est adéquat par rapport à la sortie de virage و les accélérations franches باهين معناها يسمحوا له باش ينقز وكل شيء les 450 الكاتيجوري القويه ça tire trop donc ça exige معناها فيزيك كبير مالغري في الاخر بكل بويسونس ما عندك ما تعمل بها خاطر يا با دي ليني اللي فريمون تستحق فيهم بويسونس فما كاين لي زابيل دو سو يستحق شويه بويسونس دونك نقول برافو ساعه للام اكس 2 الكاتيجوري الصغيره وبرافو برشا للام اكس 1 على خاطر سي دي كاتيجوري صعاب برشا فوالا وان شاء الله اللي يجريو بالكدا يبداو فرحانين. ميرسي بوكو على الجورني والله عملنا جو على الاخر ميرسي بوكو. سي لو بلوز امبورطون ان شاء الله الناس الكل فرحانه. فرحانين يا اخويا فرحانين. اوكي باي باي مالا. مسيو نجيب سيدي عندنا مده خويا ما ريناكش لاباس. علاش؟ الموتورات نتاعنا ديما متخبي الموتورات كسرناها تلمون في لاكتيفيتي وي متخبي علاش؟ خاطر لا ديسكريسيون نو في با دو مال مش لازم واحد يخرج فيها كل مره بطل. Il faut laisser les gens travailler خاطر مانيش نخدم وحدي نخدم افيك توت ان بيرو اي سورتو مع رؤساء النوادي خاطر بلاش رؤساء النوادي السبور نتاعنا راهو يموت دونك هما اللي نخدموا معاهم كيما اليوم نادي سكرة تنظيم خارق العاده فريمون جورني قلت له سفيان انا جورني ونبليابل اليوم برجولي عمل جو على الاخر سفيان وجماعته كيما في السلاميه سفيان وجماعته سي دي جون كي ترافايو اون ايكيب يخدموا جمعيات مش واحد يخدم وحده حضروا لنا سيركوي سيكوريزي خارق العاده جا سيانيس النابلي وقف عمل فيه كالكو بتي شونجمون خاطر كنا باش نقربوا الكياس بعدنا شويه على الكياس وكا واحد تهرب بموتور ولا حاجه تبارك الله حتى حد على الاكسيدون تكنيك ولا اكسيدون معناها لي بيلوت كلهم لاباس والموتورات لاباس. لا الموتورات لاباس مي برجولي في اخر العام بداو يتعبوا شويه الموتورات خاطر كثرنا عليهم باللي كورس بين لونديرو والموتور يسهلوا لهم شويه في الفينيات وفي الحكايات عديهم يصرف هذه معناها امور ادمينستراتيف. هو عملنا احنا دوسيه مع رؤساء النوادي كونسيرنون لا فينيات بعثناه لوزاره الرياضه وبعثناه لوزاره الماليه وتوا باش يعاونونا لكن لا فيديراسيون تاع لي موتار اون كولير هما باش يخدموا شويه على الفينيات على لاسيغونس دونك ولينا زوز ما عادش وحدنا
والحمد لله نحب نقول فريمون برافو لوزاره الرياضه اللي تعاون فينا، خاطر ماهمش مخلينا عاطين قيمه كبيره للاكتيفيتي نتاعنا هذه. حسوا اللي الوليدات هذوما يلزمهم معناها يكونوا مؤثرين في نوادي بجامعه. يلا خلينا نزيدوا 17، خلينا نولي 21، خلينا نولي 25 نادي. وكل الوليدات اللي جراو معناها وحدهم في الكياسات، شفتهم هكا النهار لا سيكوريتي لا كاسك لا بوت لا حتى شيء، يجوا معنا في النوادي، خاطر احنا عندنا الكونترول تكنيك، ما يجيش يجري طول. نشوفوا الكاسك، نشوفوا لوكو، نشوفوا لي كودير، نشوفوا لي جينوير، نشوفوا لي بوت، ما يدخل الا معناها امور واضحه. على اللي يقدر يطيح ولا حاجه ديجا تكون اقل، نرى فيهم ثم بلايص يمشيو يتجراو فيهم معناها بحتى شيء يبداو زوز لا كاسك لا. علاش يا خويا جاو معنا للنوادي وعنا تبارك الله النوادي، يجاو ناثروكم ونحوسوا بكم وندوروكم في يجاونا نفرحوا بكم، يجاونا نفرحوا بكم اكزاكتومون، نفرحوا بكم بالكدا. ويعطيكم الصحة تونسنا، شوف ربي انتم ديما. يا خويا احنا ديما اون توجور بريزون، تونسنا تي في 12 ادرينالين توجور سور لو تيران. اسمع ديزولي باش ندوها 12 موتور. ميرسي بوكو. عايشك رضا، ميرسي بوكو. تروازيام بلاس MX2 سليم برحومة. المرتبة الثانية حمزة بالقاب من الحمامات. الناس الأولاني في جنرال زادة. نايم مبروك يا خويا. يعيشك يبارك فيك يا خويا. هاكا اون فان كونت معناها جريت و تشيتشو والله غالب خويا، حبيته حلبو ديالو. هذايا نهديولو. نهديولو ديريكت ديديكاس. شكون؟ تشيتشو شكون؟ تشيتشو برحومة. تشيتشو برحومة اللي هو؟ اي محمد علي برحومة. خوك خويا بيان سور. برافو خويا بون كونتينياسيون. يعيشك يعيشك ميرسي. برافو. Merci beaucoup, Arash. C'était une bonne journée اليوم. tous les pilotes ont bien roulé. Merci pour tout. Merci. سورتو انت شيخنا عليك في السيركوي كيفاش جريت اليوم فريمون طياره على الاخر، جيت مع بول هكا حاصر وكل شيء، هو بيدو شيخ معناها لقى شكون معاه. C'était une très bonne course, beaucoup de coude à coude. Merci beaucoup et voilà. Soutien familial. D'accord, voilà, merci. فاميليال بركه في السوتيان من الجروب من ليكيب تاع سكره من الجامعه، هذا كل يشجعنا ويشجع اولادنا باش يزيدوا يتقدموا ويزيدوا يحسنوا ونلقاو معناها نهار اخر شكون ينجم يمثل تونس في السباقات الناريه هذيا. ونشكركم انتم اللي قاعدين تقوموا بمسؤوليه كبيره ياسر. احنا اون توجور لا ليميسيون اللي بور سو سبور، واحنا فرحانين بكم وفرحانين هالمجموعه هذه، ان شاء الله تزيد تتحسن اكثر. سامحني ميساج تحب تعديه لي بارون اللي والديهم معناها لي بارون خايفين على اولادهم، مش الميساج يلزم اللي خايفين على اولادهم معناها يقولوا لهم خايفين على اولادهم مناش. هذا اونترينمون، هذا خدمه، وولد يتعلم كيفاش يركب على بسكليت، كيفاش يركب على موتور في حياته ويشد ثنيه صحيحه، معناها يتعلم رياضه مش بشرطه معناها باش يكون على موتور ولا على بسكليت ولا على سورتو الموتو. معناها توا ولدك سي ان شامبيون في الموتو، معناها برشا نقول لك باش نطيح واكسيدونيت الموتور وهذيك. معقول لازم يستحفظ ويترانا ويخدم الخدمه هي اللي تصلح كل شيء. لونكادرومون سورتو. لونكادرومون بيان سور. وحاجه يلزموا باش يطيح موتور، فهمني؟ يلزموا باش يطيح باش ينجم يزيد يتحسن. سفيان ميرسي بوكو على الجورني هذه. مرحبا بك مره اخرى. فريمون فرحان برشا، تعدى كل شيء لاباس. برجوليه بور نو سيتي اون جورني انوبليابل. بيان اورغانيزي اون طونك بيلوت. بون جوست انا اليوم تعب شويه. نحب نشكر برشا الاولاد نتاع سي اس تي ام نتاع الكلوب نتاعنا اللي خدموا خدمه كبيره ياسر، لي سبونسور نتاعنا الكلهم سانز اكسبسيون، سبسالي كيمولي هاوجين دبليو دي 40 ميزون دو لا كانكيري جي تي كار سيرفيس والكلوب سبورتيف تونيزيان دو موتوسيكليزم. دونك كيما قلت لك الحمد لله الاولاد لعبوا بالكدا. الاولاني لي دو لو بروميي في البوديوم من الكلوب نتاعنا، الاولاني في الاميكس 1 والاولاني في الاميكس 2، الاثنين من النادي نتاعنا. دونك برشا خدمه وبرشا وريزولتا الحمد لله زاده، وفريمون كل شيء تعدى بالكدا. مالغري ما فماش برشا دي بيلوت اليوم، مي جاو طحفون. موتو كروس 20 بيلوت سي بارفي، معناها خاطر السيركوي سينو اكثر من هكا اوني اوبليجي دو لي بارتاجي اون دو مانش.
وكاهو جاو الاولاد من صفاقس يعطيهم الصحه، من حمامات جاو، من جماعه الكلوب تاعنا بارد والناس كل جاو. دونك ابار قابس وبنزرت اليوم ظهر لي هما اللي ما جاوش. مي ابار سا فريمون تعدى كل شيء بالكدا، سي سبيكتاكولير، كل شيء تو تومب سو لي زيو. ظهر لي كي تقعد تتفرج في السيركوي كامل ما تتفرجش. انا شفته تصور قبل ما نجي نصور، شو تصور على الفيسبوك كيفاش تحضروا، عرفتوا باش يخرج السيركوي الاولى. دونك كاهو كل شيء تعدى بالكدا، التروفي باهي، الاولاد عملنا ريميز دي بري، فرحانين برشا، سي ليسونسيال. والسوربريز وقتاش السوربريز؟ والله تري بيانتو تري بيانتو. استناو راه معناها لي سبيكتاتور نتاع دوز ادرينالين كل مره تحكي لهم على سوربريز ومازالوا يستناو. تري بيانتو اوني ان تران دو فيناليزي الكوتي ليغال نتاع الحكايه، وبقدره ربي تري بيانتو اون اورا لا سوربريز. هكا وعدتكم يا جماعه، قال لكم سي تري بيانتو. ميرسي بوكو سوفي. عايشك ميرسي، عايشك ميرسي. دونك هكا وفات الدوزيام جورني موتو كروس كلوب سكر استدعونا بحذاهم هنا في رواد في قمرت. Bravo à tous les pilotes, bravo au Club Soccer pour l'organisation et on se voit très bientôt à la 12 Adrénaline. Au revoir, ciao. Passion, instant, sweat beats, feel me, Cupid.